انا مش سامع الدم فيها. هنا لازم صاجة برضه. هنا لازم صاجة. الصاجة هنا جميلة. وهنا غيرت الصاجة. الواحد مستريح قوي قوي. بص يا صاحبي، انا دلوقتي عملت لك صاجة جديدة. ايه؟ في ايه يا اسطى؟ راحة. راحت ايه يا اسطى؟ مستريح في ايه ده؟ هو ايه ده يا اسطى؟ ايه ده؟ ايه ده يا اسطى اللي انت ماسكه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا اسطى؟ ده يا اسطى؟ ايه ده يا اسطى؟ ده يا اسطى دي ميه صفرا يا اسطى. لا ده اللي مزعلك؟ ايه ده يا اسطى؟ ده إيه؟ ثواني يا عم. ايه يا عم؟ ايه ده؟ ايه ده؟ لا ده حاجة انا عارف. ايه ده يا اسطى ده؟ معرفش. ايه اللي مش عارف؟ وريني يا عم كده، افتح كده وريني كده. ايه ده يا اسطى؟ ده يا اسطى ايه ده؟ مش عارف. مش الازازه دي كانت فاضيه من شويه، شربت امها من شويه، شرب الميه اللي فيها من شويه.